نحكيو على الاقتصاد التضامني والاجتماعي. الاقتصاد التضامني والاجتماعي والناس والجمعيات اللي تعاون زاد كيف اصحاب المشاريع. ومره هذه باش نحكيو على لاباس اليوم. تجيب حذانا سونيا زعيم مسؤولة الاتصال في لاباس اللي هي جمعية. سونيا صباح الفل. صباح الخير. ديجا شاكر، حابين نشكروك على الاستدعاء نتاعك. مرحبا في كل وقت. دونك وما جيتش وحدك زاد كيف ما جيتش وحدي افكتيمون. جي معك مدام لطيفة غزال صاحبة مشروع. مدام لطيفة صباح الفل. صباح الخير. لاباس عايش لاباس. مادامنا مع لاباس مدام لاباس خدمة صحيحة بتاعكم. دونك لاباس ماهيش حصة هي فقط تلفزية مع زملائنا في الحوار. هي انتم جمعية ولا نقولوا نحن لابوراتوار مخبر. شو معناها؟ C'est-à-dire En fait, هو لاباس الديمينيتيف تاع لابوراتوار دو ليكونومي سوسيال اي سوليدير، مخبر الاقتصاد الاجتماعي والتضامني. دونك احنا en fait كيفاش اون سو كاليفي باش نلقى مش مخبر من الشراء معناتها الميديكال بلوتو تلقى فيه en fait باش هو فضاء باش نقويو فيه لي كاباسيتي ويصير فيه بعث والا تطوير المشاريع بال ذو معناتها الامباكت سوسيال نتاعهم، يعني طابع اجتماعي اكزاكتومون وتضامن افكتيفمون معناتها في السيكتور هذاك. وعندنا معناتها بليزيور سيرفيس باش نجموا نعملوا وتخدموا على الموضوع هذا من 2012. من 2012 موجودين. دونك احنا في البلفيدير الاسباس نتاعنا فيستو اون بارتي معناتها حضرنا انكوباتور نتاع المشاريع الاقتصاديه، دونك دي زونتربريز سوسيال، وفما دي تكوين ومرافقه شخصيه للجمعيات، لي جروبمون اغريكول، لي اس ام اس ا اتسيتيرا. وعندنا زاد ان تروازيام سيرفيس، ان تروازيام فولي اللي هو انيماسيون دو communauté. كيفاش عنا نعملوا دي ان سيكل نتاع دي كونفيرونس على طول العام. مازلنا كي كملنا كونفيرونس على الفينانس سوليدار دوكو معناتها التمويل التشاركي. جاونا أكثر من 130 بارتيسيبان. كانت فريمون كونفيرونس انتريسونت على الآخر. دوكو احنا ديسي ان موا باش نخرجوا اون سانتيز بارابور على الكونفيرونس هذيا معناتها شنو هما لي زاميليوراسيون اللي نجموا نعملوهم بارابور على سيت فينانس سوليدار في تونس في بلادنا. هو جوستومون سونيا العباد اللي تسمع الاقتصاد الاجتماعي التضامني يمكن يجي في بالهم حكاية جملة اللي سمعوا بها برشا ناس، لكن ما يعرفوش ثم شكون ما يعرفش شنو معناها اقتصاد اجتماعي تضامن. صحيح، مازال ناقصه كوميونيكاسيون على السيكتور هذايا. دونك باهي شنو هو الاقتصاد الاجتماعي والتضامني؟ دونك هو الحقيقه فما برشا ديفينيسيونات تو ديبون معناتها من البلاد من اللي تنجم تكون بها. دونك انا جو دي اول حاجه معناتها اللي تنجم تديفينيه الاقتصاد هذايا هو انه لازم تكون هو اقتصاد يجاوب على إشكالية من بروبليماتيك كو سو سوا معناتها اجتماعية اقتصادية وإلا انفيرونمونتال نتاع البلاد. دونك الاقتصاد هذا معناتها كو سو سوا سو فورم تحكي فرونسي مش كو سو سوا سو فورم معناتها جوريديك نيمبورت لاكيل معناتها اسوسياسيون اس ام اس انتربريز سوسيال اللي هو المهم الفايدة أنك تجاوب على البروبليماتيك هذا. دونك فيا ان امباكت سوسيال دوكو انفيرونمونتال سوسيال ولا ايكونوميك معناتها في البلاد ويخدم الناس. معناها الفكره انه مش فقط معناها صاحب المشروع لكن زاد يخدم معاه ناس اخرين اصحاب شهاده عليا. هكا الفكره صحيح، يخدموا معاه ناس اخرين. دونك هو سي ان سيكتور اللي va créer de l'emploi, il va créer de la richesse في البلاد نتاعنا. دوكو on va découvrir ça مع البروجي سيانس اللي معنا. Donc c'est vraiment c'est l'économie qui peut répondre à certaines problématiques تاع تونس dans le futur. باهي، وكما قلنا انتم تخدموا مع اصحاب مشاريع. لطيفه انت ما عندك مشروع ومشيت اللاباس باش عاونتك. المشروع هو شنو الساعه قبل كل شيء؟ أنا صاحبة مشروع سيانسيا، واحدة من مؤسسي سيانسيا اللي هو نادي علمي للأطفال وللشباب. النادي العلمي هذايا ولا سيانسيا
توفر نجم نقولوا اللي هي c'est une entreprise à impact social عندها طابع اجتماعي على خاطر تأثر ديريكتومون على الصغير وعلى صغيراتنا. وبيان سور احنا كان نحبوا نبنيو تونس يفو ترافايي سور لو نوايو معناها سور لو فون. دونك اليوم صغيراتنا الكل نقولوا لي صغيراتنا ما يحبوش يمشوا للمكتب وصغيراتنا يقلقوا في المكتب وصغيراتنا ما عادش يسالوا اسئله. الصغير يبدا عمره 4 سنين ياكل بامه وبوه بالاسئله وي سو بوز بلان دو كيستيون ا بارتير دو 7 ans ما عادش يسو بوز دي كيستيون. فوالا توا جوست il est planté على قدام الاكران تاعو ولا التابلت نتاعو ما نعرفوش عليه شنو يعمل. دونك سيانسيا جات جوستومون بور ريبوندر للحاجه هذيا ان نبعدوا صغيراتنا على لي تابلت شويه مع الخطر اللي فيه مع الخطر اللي فيه الابليكاسيون هذوك الحوت الازرق وغيره. اكزاكتومون. دونك نحبوا نرجعوهم نحبوا العلوم نوريوهم وجه اخر للعلوم اللي هو ينجم يكون وجه نتاع اختراع نتاع انوفاسيون نتاع نجم نلعب ونعمل جو وانا نعمل في العلوم وانا نعمل في الفيزياء وانا نعمل في الكيمياء ولا البيولوجيا او اوتر. لو دوزيام امباكت سوسيال اللي هو اليوم انا ان طونك انسينيونت يونيفرسيتير اليوم لي ستوديون تاعنا يركزوا جوست على الشهاده. هاني خذيت شهاده من بعد يقول لك انا خذيت شهاده سوف ما نجمتش نخدم على خاطر اليوم اوتر كو لو ديبلوم ولينا نطلبوا في دي سكيلز اخرين ولينا نطلبوا في خبرات اخرين. دونك اليوم سيانسيا تخدم في اصحاب شهاده عليا اللي مازالوا كيخرجوا من مدارس مهندسين واوتر وتعطي فيهم في خبره اخرى اللي هو يوظف الحاجات اللي يقراهم في مشاريع والا في انه يبني يعمل مشروع اكسترا. قد عنده مشروعكم؟ مشروعنا سيانسيا تكري في سبتمبر 2014 بدا يخدم في ديسمبر 2015. دونك اليوم كان باش نمشيو للاباس الحقيقه فرحانين ياسر اللي اون ايتي اكسبتي في لاباس خاطر اوني باسي دوفون ان جوري على خاطر اليوم سيانسيا عندها برشا افاق وعندها برشا افكار. نو احنا لي فونداتور اوني كلنا دي مهندسين معناها دونك اكثر اختصاصنا تقني من انه معناها من ان نفهموا في توسكي انتربرونيا كون. انت عندك الفكره والمشروع قائم على الخبره تحب تطوروا. نحب نطوروا. اليوم نقولوا لي سيانسيا مثلا احنا ناقصنا معناها ان انتربرونور ديما الانتربرونور كيبدا الفكره يحس روحه ملك العالم معناها يعرف هو كل شيء باش ينجم هو يعمل كل شيء الوغ كو سي با. انت الملكه. لا مش لا فهمت انا ما نجمش نكون ملكه في كل شيء. دوكو مشيت اللباس على خاطر حاجتنا باش يكون يعاوننا في الماركتينغ على خاطر حاجتنا باش يكون يعمل لنا اون فيزيون على خاطر حاجتنا باش يكون يقول لنا اسكو الخيارات اللي نعملوهم توا صحاح والا ما همش صحاح وينجموا يكونوا صحاح اما مش وقتهم باش نعملوهم توا. على خاطر حاجتنا باش يكون يعمل لنا دو كوتشينغ بيرسونيل مي اوسي بروفيسيونيل كيفاش نقدموا لونتربريز نتاعنا خاطر اليوم نجموا اون بيتش مؤسسه اما سافا ديبوندر من الجوري اللي قدامنا نجم جو بيتش باش نقوي معناها النوتوريتي نتاع سيانسيا باش يكون عندي ديسكور معين كي باش نمشي نقدم سيانسيا قدام دي بايور دو فون ولا زانفستيسور لازم يكون عندي ان اوتر ديسكور اللي هما يحبوا يسمعوه. دونك هما باش يعطيونا نتصور التكوين هذا الكل وسورتو المرافقه كي بيرسوناليزي على خاطر فما برشا برامج سوف كو لي فورماسيون نتاعهم يكونوا ياسر عامين نحكيو على كومون فير ان بزنس موديل اكسترا. لو بوت في ان نكونوا في محضنه نتاع مشاريع فيها دي اكسبير انه يعمل لنا ان اكومبانيومون بيرسوناليزي اللي هو يتاقلم معك انت ديجا مع شنو لو بوتنسيال نتاعك مي اوسي مع لونتربريز نتاعك ويخليها تحقق الطابع الاجتماعي هذايا دون مانيير معناها سورين مي اوسي اون اكسيلير الديفلوبمون تاعها هذا. وفاش عاونتوهم؟ سيانسيا فاش عاونتوها لاباس وشنو المراحل اللي تعاونوا فيها المشروع؟ جو بونس كو لطيفه ما خلاتليش معناتها خلت لي بقات. مي بون باش نحكي شويه على الانكوباتور نتاع لاباس معناتها كيفاش صارت لي فاز معناتها من الاول صار ان ابل ا كانديداتور تبارك الله اون ريسيو دون لي 40 بروجي صارت اون سيليكسيون بري سيليكسيون. طلبتوا 10 احنا طلبنا 10 من الحقيقه قدرنا 11 دونك الشيء فرحنا هذايا معناتها على المستقبل نتاع بلادنا الحقيقه. مي من بعد ديكو كيفاش باش نعاونوهم احنا خاطر باش يبداو ان شاء الله الجمعه الجايه لا بروميير اون فيت فاز دانكوباسيون باش تلانسا معاهم. مي ميزا بار لي لطيفه ديكو سميت معناتها شنو باش تلقى في الانكوباتور احنا اون سوا سي دي فورماسيون كيفاش تعمل بزنس بلان تاعك كيفاش تبيتشي روحك قدام فينونسور سي دو لاكومبانيمون كيما قالت بيرسوناليزي
c'est aussi un hébergement معناتها في الكووركينج سبيس نتاعنا gratuit tout le long معناتها نتاع الحضانه هذه. c'est aussi en fait voilà les parties les plus importantes معناتها فما دي جورني اسمهم دي ديمو داي هما معناتها سي دي جورني اللي يمشيو نسهلوا لهم en fait المقابله مع les organismes financiers et puis tu راح قدام des banques des institutions de microfinance des bailleurs de fonds etc. Et aussi le dernier volet c'est des événements de networking et les hum c'est des événements d'une manière générale et les تلقى فيهم tous les acteurs de l'ESS. L'ESS c'est l'économie du coup sociale et solidaire ونختاروا des thématiques مهمين donc ربط العلاقات هذوما معناتها حاجه باش تعاونهم على الاخر باش يمنطيو البروجي نتاعهم. وما تسيبوهمش حتى كي البروجي يمشي لاباس معناها ما نسيبوهمش نقعدوا معناتها هي الحضانه طولها 6 أشهر من بعد 6 أشهر هذوما بالطبيعه الحضانه تقعد اكثر عن التصريح صحيح مي البروجي احنا ماذا بينا معناتها يتلانسا فيسا اما نقعدوا نعملوا لهم سويفي وكي يستحقونا احنا موجودين ودوكو لاباس ان فيت سي ينجموا يعاودوا يرجعوا هما بيدهم ان طونك اكسبير في لي بروموسيون جايين دوكو نتاع الانكوباتور دونك يوليو يرجعوا يحكيوا على الاكسبيريونس نتاعهم على المعرقلات اللي عرضوهم على السوكسي كيفاش خلطوا يفينونسيو البروجي نتاعهم تو سا سي ان ابرونتيساج اللي من بعد هما باش يعلموهم باغ لا سويت. مش انتم اللي تدعموهم ماليا معناها ثم انتم تجيبوا لهم زاد الناس اللي تدعمهم ماليا. effectivement احنا معناتها نو سوم اون اسوسياسيون مي دونك مازلنا قاعدين نخموا على بوسيبيليتي مي قاعدين نحضروا معناتها فيها مي بور لانستون مازلنا احنا ما ندعموش ماليا مي هو الدعم اللي تعطيو فيه لازم يكون ساعات خير من الفلوس راهو معناها ماهيش بالفلوس الدعم هذاك الفات ياخذوا فيه بلاش ديجا حاجه باهيه. صحيح هو متى احنا نسهلوا لهم نحاولوا نقفوا معهم نسهلوا لهم ونوجهوهم وننصحوهم سي بلوس دون سو كونتكست لا معناتها كل لاباس موجوده. مشروع اكسنسيا هذا نادي الاطفال للعلوم اولا ساعه غير نحن فهمنا شو معناها كيفاش الصغار ينجموا يلتحقوا به بالاوقات كيفاش نعملوا شويه كور ريسيرش. عايشك اون بزوان ان فيت سيانسيا اليوم معناها بروبوز زوز انواع نتاع نشاطات. فما النشاط اللي هو الاسبوعي معناها الصغير ينجم يجي ولا الشاب زاد على خاطر سيانسيا عندها صغار من 6 حتى 16 سنه مش شاب برشا يعني خاطر من اللي يبدا عمره 16 سنه ما يحبش يقول راني طفل. بالقانون هو طفل حتى 13 سنه. دونك ينجم يجي في انشطه اسبوعيه يختار وقت اللي يساعده هو الاوقات هذوما هما نهار الاربعاء العشيه نهار السبت ونهار الاحد دونك نبعدوا على اوقات المكتب. يجي يختار نشاط يا اما روبوتيك يا اما ايرونوتيك وينجم يتعلم يصنع طيارات اكسترا والا اكسبلورر اللي هي يبغى ديكوفرير فيها برشا حاجات كيما الفيزيك الشيمي لا كويزين موليكولير لا بيولوجي لوبتيك اكسترا. دونك يختار لو كرينو نتاعو ويقعد يجي كل جمعه في بوندون ساعتين معناها في الجمعه هذيك ويخدم على مشاريع كل مره باش يخدم معين يخدم عليه. اي بيان سور لو كونسيبت مبني على انه صغير الى لا مان على بات معناها ماهوش كور ماهوش دروس ماهوش تابلو هما تجارب علميه. صغير ملي يدخل يجرب تجربه علميه يلاحظ ويحاول انه يلاناليز ويفهم علاش صار هكاك وعلاش هذيا تكسرت وذيك علاش هذيك مشات اكثر اكسترا. حتى الاسئله اللي باش يسالهم من برا في الشارع معناها حاجات ظواهر علميه يولي يفهموا هكا. فوالا احنا en fait le but c'est انه صغير يولي épanoui scientifiquement mais aussi ان on développe la curiosité scientifique et l'éveil scientifique نتاع صغير معناها يولي صغير كي يخرج الشارع يسال اسئله. اليوم عندنا صغيرات كي يمشوا في تظاهرات يمشوا معنا في تظاهرات الاولياء اللي يجوا يسالوهم ولا كي يشوفوهم يسالوا في ديستان يحسوا لنوعيه السؤال اللي بوكو بلو بيرتينون يحسوا لي صغير هذاك عنده حاجه اللي ديفيرونت معناها على خاطر يفهم ويحاول يفهم ويسال يبوز لا بون كيستيون. فما الفورما الثاني اللي هما لي سكون ابل احنا لي ماستر كلاس اللي هما دي ايفينمون في وسط الساعه. ساعات اليوم نعرفوا اللي بالليتودات وبالسبور اكسترا صغير في وسط جمعه معبي معناها لومبلوا دو طون تاعو دونك يولي يجينا في وسط الساعه طيله 5 أيام يخدم على بروجي معين مثلا نتور باتو ولا يصنع طياره ولا يصنع روبو بوندون 5 جور. دونك اللي هو يجي مقابل 2.5 شهر من
نقولش عليه جيل سيانسيا pendant معناها اون hebdomadaire pendant 2 mois et demi. نمشيو زاده نتنقلوا عنا دي بارتنير كيما مدارس ابتدائيه خاصه والا دوتر كلوب اللي نمشيو عندهم اي اون بروبوز دي اكتيفيتي في بلاصه صغير قاعد ما بين نص نهار وماضي ساعتين ما يعمل في حد شيء ولا يتفرج في تلفزه ولا حاجه يولي يعمل معناها ينمي القدرات نتاعو وهو يعمل نشاط علمي. هذا كل موجود في المزاسيس. هذا كل موجود في المزاسيس. اللي يحب يلتحق بكم سنتي على كل. يعطيك الصحة لطيفة غزال. شكرا لك. سونيا زعيم يعطيكم الصحة لاباس. ميرسي. جست حابة نزيد ان بوتي ديتاي ان فيت فما بروموسيون اخرى باش تلانسا نورمالمون في مازالت دوكو ابارتير من سبتمبر دونك العباد اللي انتريسي من توا يبعثوا لكم مش من توا يبعثوا لنا اما هاكم عرفتوا فما حاجة اسمها لاباس فما حاجة اسمها الاقتصاد الاجتماعي والتضامني اللي كان تحب تعاون بلادك تحب تلانسي مشروع اما زاد او ميم طون تلانسي مشروع عندك ربح وتحب عندك امباكت سوسيال في بلادك عندك ربح ما عندكش فلوس زاد كيف نجم نعاونوكم ونجموا نعاونوكم دونك حاضروا بديو نميو فكرتكم من توا اكتبوا عليها بديو كونسترويزي فوتر ايدي وان شاء الله كي نخرجوا نوتر بروشان ابيل ا كوندياتور مرحبا بكم كلمونا فوالا تلقاونا على الباج فيسبوك نتاعنا. مرحبا شكرا لك سونيا زعيم مسؤولة الاتصال في لاباس. شكرا لطيفة غزال يعطيكم الصحة. بون كوراج للمشروع نتاعك مازال معك المشروع نتاعك.